معكم محمد مدير شركة Urban Mob qui a lancé le projet ديال باسكليت ديال لي فيلو اون ليبر سيرفيس الدراجات الهوائية ذات الخدمة الحرة بمدينة أكادير. اللي هو واحد البروجي اللي أول مرة كيتحط في المدينة، وهي ثاني تجربة في القارة وميم طون في الدولة ديالنا المملكة المغربية. هذا البروجي هذا هو نظام ديال الدراجات الهوائية ذات الخدمة الحرة. هو واحد النظام اللي كيلعب على باش نشونجيو الكومبورتمون ديالنا في لي ترونسبور ديالنا. او ميم طون سي ان ستيل دو في ديال لي فيلو، سي ان بروجي ايكولوجيك. كاينين دي ستاسيون غيكونوا بزاف ان شاء الله في المدينه. سي سا هادشي اللي كان عندنا في لو بروجي. كتاخذ باغ اكزومبل في ان فيلو في طالبورس، بغيتي تمشي ليه حشاش كتلقى اون ستاسيون، تمشي لا كورنيش تلقى اون ستاسيون، تمشي لحدا السوق تلقى اون ستاسيون. كيولي هذا هو لو مود ديالك دو ترونسبور دون لا فيل. المشروع كنا حطيناه في البدايه ديال في 2016. في البدايه ديال 2016 حطينا اون ديبوزي لو بروجي لا كومون ديال اكادير. لا كومون اللي شافت لو بروجي درنا واحد لا ريونيون معاهم، عجبهم لو بروجي بغاوه. بداو معايا في لي بروسيدور اي تو ديال لا رياليزاسيون دو بروجي. واخا كانت معطله شويه، ولكن اللي زاد عطلها هما لي زوتر بروسيدور اللي كانوا داروا بارابور للولايه، بارابور الناس ديال السلطات اللي تعطل بزاف داك لو بروجي. تصوروا من 2016 حتى ل 2019 هاد لا رياليزاسيون ديالو. كانت هناك عراقيل إدارية، سورتو او نيفو ديال السلطات اللي كانوا كيعطيو دي زارغيومون. انا كيبانوا لي والناس نتا فاش مشيت خديت لي كونساي ديال الناس كيبانوا ليهم دوك الحوايج غير معقوله. كومون سا سفي تجيب نتا ان بروجي للمدينه و سي توا كي فا انفستير، اون فان دو كونت كاينين الناس اللي كيقول لك لا سا دوا باسي باغ ابيل دوفر على كلشي. هادشي اللي كاين زعما في هاد المدينه ديال لي بروجي داز بابيل دوفر، وراه كاينين عطا الله لي بروجي ترفيهيه، لي بروجي داروا ما دازوش بابيل دوفر. انا جاي انفيستي حيت لابيل دوفر كتجي لا هما ils ont besoin de ce service. Bon, le projet ديال بسكليت نهار فاش on a proposé le projet la commune ديال Agadir. Tant que c'est un projet ديال la ville, un projet écologique, حنا on a pensé قلنا خاصنا هاد البرودوي هذا خاصنا نبروبوزيو بواحد الثمن اللي هو قليل باش نشجعوا الناس، باش نخليو الناس يجيو يكتشفوا داكشي، يكتشفوا داك لو سيرفيس. سي بور سا on a joué على واحد لو موديل ايكونوميك في هاد بسكليت ديال نبروبوزيو لي فيلو بواحد الثمن اللي هو قليل بزاف، و ميم طون نديرو اون اكسبلوطاسيون ديال لافيشاج بوبليسيتير، حيت اترافير داك لافيشاج بوبليسيتير ولا غادي كومبونسي. و ميم طون حنا الغرض ديالنا هو لو بروجي كله يصدق. الغرض ديالنا هو يكونوا بزاف ديال لي ستاسيون في لافيل، ولكن بطريقه اللي هي غادي تكون رابح. فهاد لو كا هذا كنا كولنا سي اون فورمول بحال كنقولوا غانيون، كلشي الناس غادي يكونوا غانيون. le plus grand gagnant c'était le citoyen, c'était le touriste اللي عطيتيه واحد الحاجه بواحد الثمن قليل باش يمشي يدور في المدينه. و سيتي لو كا الحمد لله. نهار غياليزينا لو بروجي بدينا في لو بروميير موا، الناس كلهم ils étaient surpris من لي بري. قال لك اودي هاد لي بري هادو راه مزيانين، ميم لي توريست كيقول لك اودي راه عطيتو لنا واحد الحاجه اللي هي زوينه. و ميم طون كاينين لي توريست عاوتاني اللي كيقول لك اودي والحمد لله بديتو بعدا كديروا شي حاجه زوينه في المدينه. C'était ça le modèle économique. علاش لعبنا على un modèle économique بحال هكا avec proposer le minimum possible، ولكن تاخذ عاوتاني من جوايه اخرى. من بعد ما تبعنا لو بروجي من 2016 لي بروسيدور اي تو داكشي كامل دوزناه، جينا لا فاز بالحمد لله شدينا لي زوتوريزاسيون ديالنا، جينا لا فاز ديال لا رياليزاسيون. كنا غادي نبداو نورمالمون سيتي بريفي نبداو بحال قلتي ان بروجي بيلوت ديال 4 ديال لي ستاسيون. On a proposé وحده سوق الحاد، وحده في لا كورنيش، وحده جهه لي زوطيل، وحده حدا ساحه الامال كوم بروجي بيلوت. او ميم طون نعطيو بعدا لي توريست، حيت لي توريست يل ريبريزونط بعدا لا سيبل الاولى، ومن بعد نديفلوبيو ديك الساعه لو برودوي في المدينه. جينا
ما بقيناش حاطين 4 ديال لي ستاسيون، حيت كاين بزاف عاوتاني ديال العراقيل، لا كورنيش سي انتردي، لا هنا سي انتردي، هاد البلاصه سي انتردي، كثرت لي زانتردي اللي ما مبنيينش على شي، ما عرفتش، ما كيبانوش لي انا لوجيكمون بنين على شي حاجه اللي هي مقاده. قلت ماشي مشكل، داكشي كامل غادي نحيدو، نغياليزيو، اون غياليزي دو ستاسيون، ودوك لي دو ستاسيون قلت بعدا نغياليزيو باش الناس يعرفوا لو بروجي، يعرفوا لو برودوي سي كوا. جيت حطيت كانت عندنا اون اوتوريزاسيون، لوتوريزاسيون الاولى كانت فيها ساحه الامال، وكانت فيها لا فونتين اكوتي د لا فونتين. خرجت لا كوميسيون، درنا المهم المساطير القانونيه داكشي كامل ديالي، شديت لوتوريزاسيون. فاش شديت لوتوريزاسيون بديت كنحط، نهار فاش حطيت لابغي ديالي بديت كنحط لا ستركتور ديالي، كنتفاجئ بالناس ديال السلطه عاوتاني كيجيو عاوتاني بلا اخبار بلا حتى شي حاجه، كيجي كيهرس ليا داك لابغي. كنضيع فيه انا، وقلتها ليه، قلت له اودي ما هادشي ما زعما غير قانوني اللي كديرها. ممثل السلطه راه خاصك دير، راه عندي لي زوتوريزاسيون ديالي، عندي كلشي. قال لي سير المحكمه ولا شوف شنو غادي دير، انا المهم هاد البلاصه ما غاديش تحط فيها. جي اكسبتي. شنو اللي خلاني جو في اكسبتي؟ انا جو سوي ان جون، يلا بديت، يلا جو سوي ان جون انفستيسور، يلا بديت، يلا قلت بسم الله، ساليت القرايه ديالي، جيت قلت بلاتي نجي. سي نورمال فاش كتكون لا بروميير فوا تو فا انفستير، كتحاول تسامح مع هذا وتسامح، علاش؟ حيت بحال كتكتشف الواقع ديالك، و ميم طون ما كيكونش ما كتبغيش تدخل في صراعات، كتقول اللهم تجي فيا انا ونشوف من بعد ان شاء الله. راه يمكن، راه يلاه بديت، يمكن حتى انا يمكن درت لافوت، كتولي حيت في الاول يلاه بديتي. فاش كتكون يلاه بديتي واخا كتكون جاي بالجهد، ولكن كتقول يمكن انا فوتيف، يمكن انا فوتيف في هادي، ما كتبغيش تعطي لافوت للناس الاخرين، حيت طونك انت يلاه بديتي. البروجي في لي دو زومبلاسمون الاخرين بغيت نبدا الاستغلال ديال الرخصه الثانيه اللي هي الرخصه ديال الاشهار. كيصدموني كيقول لي لا، راه داكشي ديال الاشهار ديالك راه ماشي هو هذاك، هذيك الرخصه راه ماشي هي هذيك. واحد الرخصه اللي هي بالعربيه كيقول لك راه كيتفلاو عليك الناس الجماعه، وما يمكنش الناس الجماعه. واحد الرخصه هي مقاده، عاطينها ليا الاولى مقاده، والثانيه تكون كيتفلاو عليك. اذا كيتفلاو عليك فيهم بجوج، زعما راه اوتور كاينين في الجماعه وناس كاينين في الجماعه، ماشي. مشيت كنسول، بديت كندير دي زيكري للسيد الوالي، كندير دي زيكري طلب تدخل ورفع الضرر، طلب تدخل. درت اون دوموند دوديونس مع السيد الوالي، طلب تسوية الملف ديالي. الجواب اللي كان عندهم بان شي حاجه سميتها الاشهار ممنوع. قلت لهم ماشي مشكل، انا طونك الاشهار ممنوع انا ما عنديش مشكل، انا غادي نرجع له، ولكن ندافع على راسي، خصني باش ندافع على راسي، حيت انا عندي لي زوتوريزاسيون ديالي كي ريبريزونط لا باز ديال الانفستيسمون ديالي، حيت يكون ما كانوا لي زوتوريزاسيون ما غاديش نجي انفيستي في ان بروجي غير هكاك. من بعد ما كاين حتى شي تسويه، ما كاين والو. داكشي علاش في الاخر حيت كنشوف راسي انا لو بروجي ما يمكنش، جو نبو با ليكيليبري سورتو افيك لي بري اللي عندي، سورتو افيك لي شارج اللي تابعيني، شحال من حاجه جو نبو با ليكيليبري. قلت ندوز للمساطر، مسطره اخرى اللي هي المحكمه الاداريه، ونشوفوا واش هاد لي زوتوريزاسيون اللي عندي واش عندهم شي حاجه، واش عندهم اون فالور ولا ما عندهمش اون فالور. الا ما كانش عندهم اون فالور، انا قلت لهم جو نبي با اكسبتي ما نقدرش نكمل في هذا لو بروجي. و ميم طون انا راه غادي خصني حتى انا نتعوض على هذا الشيء اللي حطيت ديال الانفستيسمون ديالي. دابا بدي غادي نبدا في المسطره ديال المحكمه الاداريه. جبت مفوض قضائي باش يدير لي المعاينه ديال المشكل، ويدير لي المعاينه ديال الضرر اللي حصل ليا. وان شاء الله في هاد القادم من الايام ان شاء الله ندخلوا المحكمه الاداريه ونشوفوا القضاء ينصفنا ان شاء الله باذن الله. البروجي كاين فيه دابا بادين بجوج ديال لي سالاريي. عاد لوكيباسيون ديال الدومين بوبليك اللي كنت هي كنخلصها.
هاد تو سكي المهم ضرائب تو سكي داك الكراء البلاصه ديال لومبلاسمون ديال الشركه وكلشي. هو داكشي كامل تقريبا راه كيتقام عليا بزاف. تقام عليا بزاف سي بلوس دو 15000 ولا 20000 درهم هذيك اللي كتمشي اللي كيخصها تمشي لك في الشهر. داكشي علاش جي ديسيدي قلت نصبر الشهر الاول نصبر الشهر الثاني. اصلا كل ستاسيون هذا هو الشيء اللي كان عندي في الراس. كل ستاسيون تزاد بحال تساوي جوج ديال الناس. كل ستاسيون حيت كيكون واحد اللي كيتكلف بها في الصباح وواحد اللي غادي يتكلف بها بالليل. هادو هما زعما الشيء اللي كنقول اللي حطينا حنا في التخطيط ديالنا زعما بور لو بروجي. الوغ الرخص اللي عندنا كاينين رخص ديال الملك الجماعي ديال الاستغلال الملك الجماعي والرخص ديال المتعلقه بالاشهار بواسطه التلبيس ديال دوك لي ستاسيون. ميم او نيفو ديال الاشهار كانت عندنا واحد الفكره ديال نعطيو واحد نديرو اون فورم ديال لا بوبليسيتي اللي تكون انتراكتيف حتى الناس يبداو يدوزو يبداو يضحكوا. نبداو نديرو شي حاجه اللي تخلي الناس يضحكوا اللي تخلي الناس يبتسموا تخلي الناس ديما يتسناو شي حاجه يبداو يدوزو يقول لا بغي الفلان فلاني ما عرفتش شنو دايرين. وشنو كان عندنا عاوتاني زعما خططنا ليه سكو شاك ويكاند كنا بغينا نديرو واحد الفولكلور ولا احواش. كل ستاسيون يكون حداها واحد لانيماسيون وديك لانيماسيون غادي تكون اون انيماسيون بور لا فيل اللي تخلي الناس يجيو ويضحكوا وينشطوا. وميم طون حتى لي توريست اللي هما اللي غادي يبداو يجيو ويتصوروا مع ونعرفوا حتى حنا نعرفوا حتى حنا بالثقافه ديالنا ونعرفوا دايوغ داكشي حتى ديك بسكليت راه سي ان نون ديال سي ان مو كولتوريل. حتى النصارى فاش كيجيو دابا كتقول لي راه بسكليت راه هو لو فيلو اون بيربير وهادي بعدا تو لوي دون il découvre il est en train de découvrir la culture ديالك الثقافه ديالك من والو من شي حاجه اللي هي ما كايناش. بور لوتوريزاسيون هاد لي زوتوريزاسيون ديال الاشهار نهار فاش شديتهم مشيت بغيت نسني دي كونفونسيون وسنيت دي كونفونسيون. كاينين دي سوسيتي مع من سنيت دي كونفونسيون. ولكن من بعد فاش وقفوا ليا الناس ديال السلطه وقفوا ليا لو بروجي. انا دابا كنقولها زعما و جو نو با الا لو بروجي ما كايناش هاد الموديل ايكونوميك باش حطيناه الا ما كانش هاد لا فورم هادي راه ما يمكنش يكمل البروجي. ميم افيك لي بري ميم افيك نامبورط كيل شوز اللي تقدر ديرها في لو بروجي ما يمكنش هادي شكون اللي يقدر تكون عنده مزيانه الا لانفستيسمون ديال لي فيلو كان من الدوله ان انفستيسمون بوبليك. لو بيغ سي كو مراكش عاوتاني تعطاتهم اون سوبفونسيون. هي بور لو بروجي ديال مراكش هو كان داز في اطار ديال لا كوب 22. وكانت لا سوبفونسيون انا ما عرفتش واش سي ليطا كي سوبفونسيوني ولا لي ناسيونز اوني فاش كانت لا كوب 22. انا هنا ما طلبتش زعما ما طلبتش حتى شي سوبفونسيون ما طلبت حتى شي حاجه حيت كيبان ليا ما كاينش لاش نطلبها طونك لو موديل ايكونوميك ديالي ليكيليبري طونك داكشي ديالي مقاد. اذا علاش غادي نمشي نطلب انا اون سوبفونسيون من شي طرف من هاد الطرف ولا من هاد الطرف. داكشي علاش ما عمرتش بها راسي ما عمرتش راسي باللي سوبفونسيون ممكن. المهم في هاد اللحظه هادي هاد اللحظه نقدر نقول لك ما كنفكر في والو. كنفكر دابا في المشكل ديالي خاصو يتحل حتى نشوفوا عاوتاني حتى نوصلوا لديك ليطاب ديال المشكل واش يتحل ولا ما يتحل. ديك الساعه نقدروا نشوفوا ديك الساعه واش سيليو غا اون سوبفونسيون واش لو بروجي غادي يقد عليها ولا لا. حيت راه سي با فاسيل فريمون سي با فاسيل. راه كاينين دي شارج بزاف حيت لو سيستيم غالي. شحال ديال الناس كيبانوا لهم دوك لي فيلو هادي كيقول لك راه هادو عار بيكالات. هو سي ان سيستيم ليي لواحد لا باز دو دوني انفورماتيك. كاين بزاف ديال الحوايج اللي تما هما اللي كيطلعوا الثمن ديال لا ستاسيون. الوغ سي ان انفستيسمون باش نقولوا فاش كنهضروا على الا بغينا نهضروا على 5 ولا 6 ديال لي ستاسيون راه كتهضر على واحد 1,500,000 ولا 2 مليون دو درهم. 2 مليون دو درهم باش تجي تحطها ديريكتومون وانت تسناها جوست باسكو جي في ان بروجي
آه، زعما بروجي ديال غير هكاك ما يمكنش. بمناسبة شهر رمضان كنشكركم نتوما، كنشكر لاله حنان، كنشكر زوم نيوز، وكنشكر الساكنه ديال اكادير اللي فريمون تعاطفوا مع لو بروجي. آه، كاينين الناس اللي كيعيطوا ليا، كاينين الناس اللي كيصيفطوا في لاباج فيسبوك، كيصيفطوا دي ميساج دونكوراجمون بان لو بروجي عاجبهم، بان شحال من حاجه كاينه. المهم كشعار ديالي انا يمكن جو سوي اوبتيميست. ان شاء الله كنتمنى يكون خير، وكنتمنى من الناس ديال البلاد، كسلطة، كمجلس بلدي، راه تشجيع الشباب راه ولا واحد الحاجة اللي هي ضرورية. ما بقيناش راه ولا تشجيع الشباب ولا شي حاجة ضرورية، حيت البلاد هما الشباب، والمستقبل هما الشباب. وكاينين بحال هاد لي بروجي هادو، سي دي بروجي كي كومونيك، بحال هاد لي بروجي سي دي بروجي كي كومونيك لا فيل، qui communique la culture plus que tout. الربح ديالها الكبير هو الثقافي، هو التراثي، هو شحال من حاجة اكثر من داك الشيء الاخر اللي غادي تربح كمادي. ودابا حنا اون بوزوان دو سا، اون بوزوان دي بروجي اللي غادي دي بروجي ثقافية، دي بروجي اللي غادي تبين الثقافة ديالنا. وكيف ما كنقول ديما ان شاء الله يكون خير، والحمد لله على كل حال.